انت زول صاحبي، ان ما سويت الكلام اللي قلته لك ده حربك مع اوكرانيا دي صراحة ما بتقيف. انت سوي الكلام اللي قلته لك يا اخي. ها ها ها، خلاص الزول المخلوله دي جات، برجع لك برجع لك. خير في شنو؟ هاكا جبت لك العصير ده. شوفي عصير بنت البديو دي انا اصلا ما اشوفه بطني بيطم ونفسي بينخم، لانه وراه مباشرة حتكوني دايرة قروش في دفع، دايرة واجب فلانه، فلانه عرسوها وطهر اولاد فلانه، انا عارف في كلام وراه في دفع، في شنو؟ لا والله يا فضيل، بس نفسي اعرف حاجة واحدة، انت قلت لي بوطن ده شنو؟ اول حاجة ما اسمه بوطن، البطانيه اللي فوق بها نص النهار والشمس فاقعه في نص السماء ان شاء الله، اسمه بوتين. بعدين ده كلام بتاع سياسة، يعني انت وجماعتنا ديل ما عندكم علاقة بالسياسة. بنعرفها، ما انما بنعرف السياسة. اقول لك كلام، السياسة دي sharing، والما بيدفع في ال sharing ما بيقلب السمكة. فضيل انت خليت فيها فضيل، انت وقتصك بتنقشط طوش كدي، داق الباب ليش يعني؟ ما الزول قلنا استاذن يعني. استاذن شنو؟ هو الزول جا من قطع للناس في بيتنا، استئذان ثاني ليش داير شنو هذول؟ افضل الله اقول لك كلام صراحة كدي. اخويا الناس ديل والله نقوا يضني نقي. ماله؟ انت فضيل قال لي بوطن شنو؟ لمنو؟ بوطن شنو؟ بطنك بزيت شنو؟ يبطنك بصوت ملان قطران ان شاء الله. اسمه بوتين يا اخي، بتاع تور يا اخي، انت مالك زي اختك. سامح انت يا فضيل كلمني ساعة يا اخي، انت ضربت له تليفون قلت له شنو؟ كلمني انا ما ودي عمك. لا شنو؟ فضيل سالتك بالله يا فضيل، كان ما وريتنا قلت لي بوتين شنو؟ هازول هاي هازول ها، انت قايل هامل ساعة كدي تغوش في ضيل وراني قلت له بوطن شنو؟ الشغلة دي بروتوكولات، يعني في بروتوكول في ضيل ده بقى السلوك واصله مع البرازيل، الفلبين، استراليا، اسكتلندا، يعني كل الواطه دي في ضيل ده بقى واصل لها. تستاذن مني انا اول حاجة ما تخش هنا واقول لك كلام. مكالمة فضيل مع الرئيس، الرئيس الياباني عارفها، الرئيس الاسطوري.